السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. منورني كل اللي متابعني دايما، واهلا وسهلا بيكم. لو اول مرة تنوروني، معاكم نانسي حازم، جايبه لكم طريقة عمل بسكويت التايجر. شكله روعة زي ما شفنا كده في اول الفيديو، والطعم حكاية. انت هتحبي تعمليه ومش هتستني اطفالك يطلبوه منك. كمان من الضيوف جالك مش هيصدق ابدا ان انت عاملاه، وهيقول ان ده اكيد جاهز من بره. يلا مع بعض نبدأ مقاديرنا. بس لو اول مرة تنوروني، ما تنسوش الاشتراك في القناة فضلا وليس امرا، ولو على الفيس تابعوا الصفحة ولايك عشان يوصل لكم مني كل جديد. يلا نبدأ مع بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بنجيب كوباية ومعلقة من الزبدة، ولازم تكون الزبدة في درجة حرارة الغرفة. نبقى مطلعين قبلها الزبدة من الفريزر لو عاملين حسابنا ان احنا هنعمل بسكويت يعني. وبعد كده هنستخدم المضرب الكهربائي عشان نخلي الزبدة تسيح كده، لكن لو هنستخدم برضو المضرب اليدوي مفيش اي مشكلة. 3/4 كوباية من السكر البودرة، وهنقلبهم مع بعض كويس قوي لحد ما يدوب السكر كويس في الزبدة. دلوقتي هنجيب بيضة واحدة، ومادام في بيض لازم معانا الفانيليا، وهنكمل بالمضرب علشان البيضة برضو تختلط كويس قوي مع الزبدة والفانيليا والسكر البودرة. دلوقتي هنكون مجهزين بنفس المج اللي احنا بدأنا بيه كل المكونات، 3 كوبايات و3/4 من الدقيق، وكمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر. على فكرة المكونات بتاعتنا بس كده خلاص، كده العجينة بتاعتنا بقت جاهزة. مفيش الا ان احنا نقلب المكونات دي علشان تظهر لنا في الاخر شكل عجينة. انا قلبت بس حاجة بسيطة بالسباتشولا، بس هستخدم بقى ايدي خفيفة قوي، ولا اي مشاكل هتقابلنا، هتبقى خفيفة لمجرد ان احنا عايزين ان الدقيق يمتص كل كمية الزبدة اللي موجودة. بس خلاص، في ابسط من كده يا جماعة؟ في اسهل من كده؟ بمجرد بقت قطعة واحدة خلاص لمت على بعضها كده انتهى التقليب بتاعنا. وشايفين لو مسكنا حاجة قطع صغيرة نقدر ان احنا نشكلها، يعني مش هتبقى مفرولة في ايدينا. هاخد بقى هنا جزء صغير، وهبقى محضرة 2 معلقة كبار من الكاكاو، عشان حابة ان انا اخلي الجزء ده لونه بني. وهفضل بقى ايه اعجنها كده لحد ما تبقى لون واحد. انا محتاجة يكون في 3 الوان من العجينة، وهقول لكم ليه دلوقتي. احنا هنعمل بقى بسكويت التايجر. تخيلوا بقى شكل التايجر هيبقى ازاي. هيوصل لنا الشكل النهائي بالخطوات اللي انا بعملها قدامكم دي. هنا دي بقى لونها خلاص غامق، وكل ما ابقى عايزة اغمق اكتر باخد شوية من الكاكاو، عجينها كده زي التين الصلصال بالظبط. بس خلاص هنا بقت لونها غامقه. ببقى واخده قطع صغيره علشان من العجينه، علشان عايزه اللون الاغمق قطع صغيره. هاخد دلوقتي كميه اكبر شويه، وبرضو هحط عليها كاكاو، بس هيبقى عايزاها لون افتح شويه من اللون اللي احنا العجينه اللي احنا عملناها قبل دي، تبقى لون البني الافتح مش الغامق قوي. طيب حصل وانتي اللون اللي انتي حابه توصلي له اغماء معاكي، هنا بقت خلاص لون بني فاتح. شايفين الفرق بينها وبين العجينه اللي تحت في الطبق؟ لو حابه تبقي عايزه لون افتح تقدري تاخدي جزء صغير من العجينه الفاتحه وتقلبيها معاها، تفتح حاجه بسيطه توصل للدرجه اللي انتي حابه توصلي لها. كده بقى خلاص بقت جاهزه عندنا. وعلى فكرة المقادير بتاعتنا كلها موجودة في صندوق الوصف كاملة. يا ترى هنوصل لشكل التايجر ازاي؟
وازاي هنقدر نكمل العجينة كلها بنفس الدرجات الحلوة بتاعتنا. يلا بقى دلوقتي هنسيب العجينة شوية، نص ساعة بس كده على جنب ترتاح. بعد ما ترتاح العجينة انا هنا جبت رول ورق الزبدة، وهبقى هنا هلزقه من المكان اللي انا عاملة فيه اشارة لزق كده، ستيكر صغير عشان يمسك في الرخامة ما يتزحلقش معايا. جبت العجينة اللي لونها فاتح معايا واحطها هنا. مش هقطع ورق الزبدة ليه وتانيها من النص علشان يبقى سهل ان انا هوريكم دلوقتي ان انا اما هقفل عليها وهستخدم النشابة كده اهو. انا تنيت ورق الزبدة، جبنا النشابة، هبدأ افرد العجينة. السمك اللي احنا محتاجينه هيبقى تقريبا نص سنتي. هنقعد بس نفردها لحد ما تبقى توصل للسمك اللي احنا عايزينه. كده بقت العجينة جاهزة، كده فردناها زي الفل. طيب ايه المرحلة التانية؟ المرحلة التانية اللي انا هجيب العجينة اللي لونها بني وهنبدأ نعملها شكل الرول. تمام، شايفين هنا انا بفتح صوابعي لمجرد ان انا اعملها اهو عشان تفرد معايا وتكبر، لاني انا محتاجة دواير صغيرة، وهوريكم الدواير الصغيرة دي هنعملها ازاي دلوقتي بأبسط الاساليب، لان في اساليب كتير قوي ان احنا نقدر نعمل بيها البسكويت التايجر، لكن انا جايبه لكم اسهل طريقة. هجيب بقى سكينة وهبدأ ان انا هقطع دواير صغيرة خالص. بقت جاهزة معانا. طبعا انا عايزاها دواير بشكل عشوائي، يعني مش دواير دايرة دايرة. وهنا برضو بالعجينة التانية اللي لونها بني غامق هنعمل نفس الخطوات. دلوقتي هنجيب الدوائر الصغيرة من البني الفاتح مع الغامق وهنضيفها بالشكل ده على العجينة اللي احنا فردناها، وهنبدأ نعمل اكننا بنرسم في لوحة عشان نوصل لشكل التايجر. اقدر ان انا اعمل كده، افرد كده عجينة صغيرة والفها بالشكل ده عشان انا عايزة اشكال مش اسطمبة واحدة، تبقى فيه اشكال مختلفة كده وعشوائية عشان تدينا الشكل الطبيعي بجد للتايجر. وهفضل بقى اكمل واحدة واحدة لغاية اما نخلص كل العجينة. طبعا مش كل انا ما استخدمتش كل الدواير، يعني العجينة البني اللي فيها شوكولاتة خلصت، لا لسه باقي منها جزء. هجيب بقى هقفل كده ورق الزبدة وهجيب النشابة بتاعتنا، بس هضغط ضغطة بسيطة مش هضغط جامد قوي. بدأ يظهر المنظر اهو، ضغطة بسيطة جدا لمجرد ان هي الشوكولاتة لون الشوكولاتة يختلط مع اللون الفاتح. وبس كده خلاص. ايه رأيكم في المنظر؟ درجات الدوائر البني الغامق مع الفاتح ادتنا الشكل طبيعي بجد. انا هجيب فنجان عادي خالص صغير وهبدأ اقطع بيه اشكال دائرية، لان انا عايزة شكل التايجر يبقى واضح قوي يعني، فعشان كده ما استخدمتش اشكال تقطيع البسكويت العادية وانا بقطع التايجر، لكن برضو هنستخدمها بعد شوية. هنا هشيل الزيادات بقى وهسيبها على جنب، مش هعجنها في بعض، هسيبها على جنب. هنا ورق الزبدة هيساعدنا قوي واحنا بنشيل القطع بتاعتنا. هبقى محضرة انا صينية وحاطة فيها برضو ورق زبدة، وهشيل قطع البسكويت كلها وهنرصصها في الصينية بتاعتنا. شايفين المنظر التحفة ده؟ بسكويت التايجر ده ولا مش بسكويت التايجر؟ سهل وبسيط ولا لأ؟ هنا خلاص انا كنت شلت القطع كلها. بصوا بقى، هجيب العجينة اللي كان لونها بني وهبدأ اوزعها كده بالشكل العشوائي ده.
عشان كده انا قلت لكم اوعوا تعجنوا العجينه في بعضها، لا سيبوها على جنب، عشان هنعمل كده زي ما انا بعمل، وهنبدأ نجمع العجينة جنب بعضها كده لحد ما نوصل الى حد ما شكل دائري، علشان اما افردها بالنشابة وهقفل برضو ورق الزبدة. شوفوا الشكل النهائي اللي هيوصل معانا. واضح ان هي هتطلع حاجة كده. في درجة تالتة كده كمان طلعت معانا واحنا بنفرد. ايه رأيكم في الجمال ده؟ هنا هستخدم القطاعات بتاعتنا بقى، اشكال كتير. هنا هستخدم شكل القلب مثلا، والى حد ما ان انا هحاول ان انا اخلي القلوب جنب بعضها قوي، بحيث ان انا برضو يعني اوصل لكل الاشكال، ما سيبش ما هقدرش كتير قوي في العجينة، يعني ما سيبش فراغ كبير ما بين كل قلب والتاني. شايفين الشكل ده ولا الشكل ده؟ روعة في الجمال. انا كده برضو شلت الاشكال دي، وهنبدأ نعمل برضو زي اول مرة. هنجمع القطع جنب بعضها من غير ما نعجنها، هنجيب النشابة وهندوس دوسة خفيفة جدا. طلع لنا شكل جديد تماما، رخامي، شكل الجيش شوية. كل خطوة انا ليه عاملة الكام خطوة ورا بعض، مش اول خطوة بس وريتها لكم عشان اوريكم ان احنا لغاية اخر لحظة نقدر نطلع اشكال حلوة، ما نستعجلش ونستسهل ونقول ان احنا نعجنها مع بعض كده عجينة واحدة هتدي لون واحد وخلاص. لا، ادتنا اشكال في غاية الجمال والروعة. كل مرة برضو بنشيل القطع بتاعتنا، بنعمل نفس الخطوة ونفرد ضغطة بسيطة كده بالنشابة لغاية اخر حاجة. وبيفضل معانا كام درجة من الالوان. هنا انا رصصت كل الكمية بتاعتنا في الصواني، وهندخلها الفرن لمدة 10 دقايق على درجة حرارة 180. استوى هنا معانا بسكويت التايجر. ايه رأيكم في الجمال؟ حد هيصدق بجد ان انتوا اللي عاملينه؟ هيقولوا لكم اكيد ده حاجة مشتريينها من بره، واطفالكم هيحبوه قوي وطعمه تحفة. لو انتوا كمان هتحبي دايما تعمليه بخطوات بسيطة وسهلة. يا رب تعجبكم. ما تنسوش تكتبولي في التعليقات لو عجبتكم الوصفة. والطعم زي ما قلت لكم حكاية بجد. شايفين الاشكال اللي كانت في الاخر كمان مديه كام درجه؟ ودي كانت اخر حاجه، اخر عجينه مطلعه اللون الرخامي ده تحفه. يلا قوموا حالا جهزوا المقادير اللي انا قلت لكم عليها واعملوا بيها بسكويت التايجر. يا رب يعجبكم. احنا بس كده ممكن نقعد نتفرج عليه من جمال الاشكال ويصعب علينا اللي احنا ناكله. لا، مش هيصعب علينا خالص، هناكله وهنشوف قد ايه الطعم جميل، وهيبقى الموضوع سهل وبسيط ان احنا نعمل منه كتير. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تشيروه لكل الاصدقاء، وانتظروا مني بامر الله فيديوهات جديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.